السلام عليكم. بونجور تو الموند ومرحبا بكم معايا في تتمة الدرس ديال الافعال الاكثر استعمال في اللغة الفرنسية اللي شفنا منهم لو فيرب اتر اي لو فيرب افوار. الفيرب اتر اللي هو فعل الوصف، ولو فيرب افوار اللي هو فعل الامتلاك. في الفيديو اللي فات شفنا كيفاش نديروا لا كونجيغيزون ديالهم ونوظفوهم في عدة عبارات اللي هي متداولة بزاف في اللغة الفرنسية. شفنا لا كونجيغيزون ديالهم في لو فيرب اتر اي افوار او بريزون، يعني في الحاضر. دابا غنشوفوا لا كونجيغيزون و الامبارفي اللي هو زمن من أزمنة الماضي اللي كيتستعمل بزاف في لوغال في الفرنسية. هذا الفيديو كيتضمن كذلك بعض التمارين فورية مباشرة من بعد كل فعل. كنعطي واحد التمرين اللي هو فوري باش تختبر به الفهم ديالك لا ريغل. بقاو معايا حتى لنهاية الفيديو. إذن أول حاجة pour conjuguer le verbe être à l'imparfait: j'étais, tu étais, il ou bien elle était, nous étions, vous étiez, il était. ممكن كذلك نقول il ou bien elles étaient. ils étaient، وبهذا غنكون استعملت لا ليزون اللي كنت تكلمت عليها في الدروس اللي فاتت. الان غنشوفوا كيفاش نوظفوا لو فيرب être à l'imparfait في بعض العبارات اللي متداوله بزاف في اللغه الفرنسيه. مثلا نقدر نقول j'étais à la maison. j'étais à la maison، كنت في المنزل. tu étais à la piscine، كنتي ولا كنت في المسبح. il ou bien elle était avec moi، كان ولا كانت معي. nous étions à Tanger، كنا في طنجة. nous étions à Tanger، كنا في طنجة. مثلا إلا سولنا شي حد فين كنتو فين سافرتو نقدر نقولو nous étions à Tanger. vous étiez devant moi، كنتم أمامي. il ou bien elles étaient dans la voiture، كانوا في السيارة. مثلا إلا سولنا على شي حد فين كان من وقعت واحد الواقعة ولا هذا نقدر نقول لهم elles étaient dans la voiture، يعني أنهم كانوا في السيارة. الآن غادي نشوفوا واحد التمرين صغير. on va voir un petit exercice اللي غادي نوظفوا فيه le verbe être à l'imparfait في بعض الأسئلة. كاين فراغات في هذا التمرين، والمطلوب منكم هو أنكم تملؤوا لك الفراغات باستعمال le verbe être conjugué à l'imparfait. alors bonjour Amina، tu فراغ où. bonjour Ayoub، j'ai c'est J normalement parce que la réponse est ça commence par une voyelle. حيدنا ديك E ديال je. au marché toi. moi je encore en train de voir un match de foot. ah ok. nous tous les deux occupés. ترجمة ديال هاد لو بتي ديال بما ان الترجمة الحرفية ما يمكنش نديرو ترجمة حرفية لان كاين اختلاف في اللغة. هنا من بعد التحية ايوب سأل امينة فين كانت، وهي جاوبته بانها كانت او مارشي، كانت في السوق. من بعد قال لها حتى هو كان كيتفرج على مباراة في كرة القدم. من بعد قالت لي اذا احنا بجوج بينا كنا مشغولين. هذه الترجمة للمعنى العام لهذا لو بتي ديالوج اللي مطلوب منكم باش توظفوا فيه verbe être à l'imparfait حسب هادوك لي بيرسوناج اللي كاينين، حسب لي برونون بيرسونيل اللي عندكم غير tu و je و nous، 3 personnes. اذا غادي نشوفوا ممكن ترجعوا الفيديو للوراء باش تشوفوا كيفاش لا كونجيغيزون ديالهم، وممكن تختبروا نفسكم وتشوفوا واش عندكم صحيح ولا غلط. هذا بالنسبه للو فيرب اتر. الان غندوزو مباشره لو فيرب افوار à l'imparfait. alors pour le verbe avoir اللي كيف ما شفنا هو فعل ديال الامتلاك. باش نصرفوه في l'imparfait اللي هو زمن من أزمنة الماضي تنقولوا j'avais، tu avais، il avait، elle avait، on avait، nous avions، vous aviez، ils avaient،
elles avaient. Maintenant غادي نشوفوا هاد le verbe avoir à l'imparfait dans quelques expressions اللي كنستعملوهم بصفة اعتيادية في الفرنسية. مثلا j'avais un grand problème. كان لدي مشكلة كبيرة. Tu avais une belle voiture. كانت لديك سيارة جميلة. Il ou bien elle avait trop peur des chats. كانت خائفة جدا من القطط. ou bien كان خائف جدا من القطط. Nous avions une grande maison. كان لدينا منزل كبير. Vous aviez faim. كنتم جائعين. Il ou bien elle avaient peur de tout. كانوا يخافون من كل شيء. Maintenant غنحاولوا نطبقوا هاد الشيء اللي شفناه بالنسبة للفيرب avoir في هاد لو بيتي exercice اللي كاين قدامنا. Alors, quand tu étais petit, tu peur des chats? Non, j'ai peur des chiens. Vous, un chien à la maison? Oui, mes parents, un chien et un chat. المطلوب منكم هو تعمروا هذوك الفراغات le verbe avoir conjugué à l'imparfait selon les personnes اللي عندنا tu عندنا je vous وعندنا mes parents اللي هي il avec s. كان هذا كل شيء بالنسبة للدرس ديال اليوم. كنشكركم على التتبع ديالكم. الدرس المقبل ان شاء الله غنشوفوا فيه كيفاش نبدي الرأي ديالي ونعبر على الموقف ديالي من خلال بعض العبارات اللي متداولة في اللغة الفرنسية.